يابا شلونكم؟ حتى نسوي خلطة القهوة مالتنا التركية من الصفر وننكهها بالفستق. راح نجيب فستق ونخليه بالطاوة، راح نخلي فوقاه شوية هيل، وراح نحمصهم على نار هادية إلى أن نسوي بهم لون خفيف وتطلع الريحة مالتهم مال الهيل والفستق. بعد 5 دقائق تحميص راح نشيلهم ونخليه بكاسة إلى أن يبردون تماما. هنا أنا اشتريت قهوة كاملة ومحمصة، بس شنو حبات غير مطحونة. إذا ما عندكم هاي النوعية عادي استعملوا قهوة تركية مطحونة تشتغل، بس خلوا وياها الفستق والهيل. هسه راح نجيب الطاحونة مالتنا نفتحها، نخلي بيها كمية القهوة مالتنا تقريبا نص كمية الطاحونة. راح نلحقها بسرعة بشوية فستق وهيل محمصين. سر القهوة مالتنا هنا رشة صغيرة ملح، راح يعادل الحموضة مالتها وراح يخلي اللسان يستشعر بالحلاوة شوية أكثر. هسه راح نسد الغطا مال الطاحونة زين، ونجيب ماكينة الطحن هذه نقعد بيها ليش ما يقعد زين هذا. يلا المهم هسه راح نطحنها كلش زين. واهم شيء الخلطة التركية مالتنا لازم تكون جدا جدا ناعمة. وحتى لك هاي شنو وين تاكل ليش هاي ما قاعدة زين. اوف ربي شنو هالناصت. بسرعة راح ننظف هاي كل هالمكان على السريع، وراح نرجع نعيد الطريقة من جديد. راح نحمص الفستق والهيل نخليهم يبردون شوية، بعدين نخلي القهوة بالطاحونة ونخلي فوقاهم الفستق والهيل. نسد الطاحونة مالتنا كلش زين بحيث نسمع هذا الصوت. وهسه نرجع نطحنها الى ان تصير عندنا كلش ناعمة. هسه راح نشيل الطاحونة مالتنا نفتحها. ايبا ريحة القهوة والفستق تخبل. وهاليوم راح استعمل هاي الماكينة مال القهوة التركية اللي وصلتني من شركة الحافظ، هو البراند مال حافظ. باعوا شلونها ماكينة هي تسوي قهوة تركية وحدها. فحتى نسوي فنجانين قهوة راح نجيب الخاشوقة هاي نفسها مال الماكينة نخلي بيها خاشوقتين قهوة من اللي طحناها، وخاشوقة وحدة شكر مليانة. هذا الفنجان اللي راح استعمله راح اترسه فل مي بارد، وبعدين اخليه بالماكينة. هذا 1 هذا 2. نخلط المكونات مالتنا كلش زين. هسه راح نرجع الكوب مالتنا داخل الماكينة وندوس الزر الفوق. راح ننتظر دقيقتين تصير القهوة مالتنا جاهزة. بما تصير القهوة مالتنا راح نجهز الفناجين، هذا اول واحد وهذا الثاني همينه تمام. هسه احنا جاهزين نصب القهوة. صفرت الماكينة ايبا باع القهوة شلون بيها وجه. هي هاي تطلع لكم القهوة مالتكم التركية بالوجه. راح نصبها بالفنجان، هاي 1 وهاي 2 ولا. يابا صار وقت شنو هسه راح نجرب القهوة ام الفستق اللي سويناها بالماكينة الخرافية هاي. اول مرة اشوفها. يا الله بسم الله. طن وجه. احترقنا. عملوا عينه عليها بس خلي يضرب شوية. واو تخبل. طعم الهيل طعم الفستق شوية مو كلش واضح. تخبل. ما راح اقدر اكملها يعني الحساسية من القهوة بعدين كلها. قال لك بيه كورونا. يابا هاي الماكينة نقدر نستعمل بيها اي نوعية خلطة قهوة تركية، مو الا هاي انا اللي سويتها. واللي يحب ياخذها موجودة بموقع شركة الحافظ يقدر يسوي لها اوردر. شكرا عيني في امان الله. واللي يحب يشوف فيديوهات بعد تابعونا على انستغرام فيسبوك يوتيوب.